بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده. حلقتنا النهارده الحقيقه انا احب في اولها ان انا اقول لكم كل سنه وانتم طيبين، وبمناسبه حلول عيد الفطر المبارك اعاده الله عليكم بالخير واليمن والبركات. النهارده هنتكلم عن موضوع مهم، واعتقد ان اول مره في حد على مستوى فيديوهات اليوتيوب او على الدكاتره كلهم يتكلم عليه، وهو ارتجاع المريء الكاذب. لو انت مريض ارتجاع مريء او يهمك تعرف ايه الموضوع ده هتتابعني، ولكن بعد الفاصل. الحقيقة ارتجاع المريء الكاذب ده ليه قصة، والمريض ده عبارة عن قصة، وهحكي لكم القصة دي وهي قصة حقيقية. ايه اللي بيحصل؟ ده مريض بيبقى عنده اعراض ارتجاع مريء، حموضة وحرقان باستمرار، يبدأ يروح للدكتور، الدكتور يوصف له علاج ارتجاع المريء اللي هي الادوية المتعارف عليها اللي هي بتقلل الحموضة. يبدأ المريض ده بعد ما ياخد الدواء مش مرتاح، يرجع للدكتور تاني في الاستشارة، يقوم كاتب له دواء بتاع شركة تانية او دواء تاني، فبرضه ما يستجبش، يقول لك لا الدكتور ده مش كويس، هروح للدكتور الفلاني تاني، يروح للدكتور الفلاني وما يستجبش، يقعد يلف على دكاترة الجهاز الهضمي كلهم ويفضل يبدل من نوع لنوع لنوع لنوع، مفيش استجابة، لغاية ما يروح لدكتور يقول له لا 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 انت خلاص بقى كده ادوية الارتجاع المريء دي مش هتجيب معاك، انت محتاج جراحة. يبعته للجراح زميله عشان يعمل له عملية ارتجاع المريء. يروح يعمل عملية الارتجاع المريء والمريض يكون فاهم ان دي نهاية متاعبه، والحقيقة ده ما بيحصلش. يعمل المريض العملية ويفضل برضه تعبان، يقول لك انا حاسس بحموضة وحرقان وتعبان. خد بالك، انا بقول هنا ارتجاع المريء الكاذب، هو ارتجاع المريء هو اللي كاذب، مش المريض بتاعنا هو اللي كاذب. ايه اللي غلط في القصه دي؟ ايه القصه دي؟ ايه الحاجه اللي فيها غلط اللي حصلت؟ ما الراجل تعب وراح لدكتور جهاز هضمي، ايه الغلط اللي كده؟ الغلط الحقيقه ان دكتور الجهاز الهضمي لما المفروض يلاقاه اخد نوع والتاني وما استجابش، واخد بالك؟ زي ما اتكلمنا قبل كده في فيديو عن ارتجاع المريء المستعصي، وانا هحط لك الرابط بتاعه دلوقتي يظهر لك. كان المفروض يعمل له ايه؟ حاجتين: يعمل له منظار على المعده عشان يتاكد هل في فعلا اثار لارتجاع المريء، التهابات، تقرحات في المريء، هل في مشكله في المريء نفسه. في بعض الناس بيبقى عندهم عضله المريء السفليه يبقى فيها مشكله، مرض اسمه اكاليزيا. هل مش في مشكله في المعده عنده؟ ايه المشكله مخلي الراجل ده دايما عنده اعراض ما بتتحسنش؟ هل عنده مشكله في ورم مثلا قافل مخرج المعده في الاكل، مشكله فيها؟ ايه المشكله اللي عند الراجل ده؟ لازم اعمل منظار هنا. لو المنظار قال طبيعي يبقى لازم اعمل كمان مقياس نسبة الحموضة والممانعة، وده مهم جدا جدا جدا، وكنا اتكلمنا عليه قبل كده. هو عبارة عن ايه؟ عبارة عن قسطرة بتخش من الأنف لغاية المريء. القسطرة دي بتقيس حاجتين: أول حاجة بتقيس لي نسبة الحموضة، تاني حاجة بتقول لي هل في ارتجاع ولا لا، ونوع الارتجاع ده ايه، هل هو ارتجاع لسائل ولا ارتجاع لهواء ولا ارتجاع لايه. ده مهم جدا. طيب لو جينا عملنا الكلام ده، على فكره بنفضل نقيسه لمده 24 ساعه، ونقول للمريض اول ما تحس باعراض الحموضه والحرقان دوس على الزرار ده. مريض بقى ارتجاع المريء الكاذب، او زي ما بيسموه الاجانب ارتجاع المريء الوظيفي، يعني بيحصل له ايه؟ لما بيحس اعراض ارتجاع المريء يقوم دايس على الزرار. لما احنا نيجي بقى نحلل بقى الكلام ده هنلاقي ايه؟ ان المريض ده نسبه الحموضه عنده طبيعيه ما اتغيرتش خالص في الوقت ده، ونلاقي ممانعه، مفيش اي ارتجاع لا الهواء ولا حتى السوائل. الله، يعني المريض ده بيكذب؟ لا، المريض ما بيكذبش، هو ارتجاع المريء اللي بيكذب. ايه بقى التفسير العلمي للي حصل ده؟ بص يا سيدي، التفسير العلمي اللي حصل ده ان جدار المريء زي ما احنا عارفين بيبقى فيه مستقبلات او حساسات بتنقل الاحساس اللي احنا بنحس بيه سواء بالحموضه او بالالم للمخ. ايه اللي حصل؟ الحساسات ديت بتخرف، بتطلع اشارات خاطئه للمخ تقول للمخ انا حاسه باعراض ارتجاع مريء جامد جدا، وهو لا في اعراض ارتجاع مريء ولا المريض عنده ارتجاع مريء ولا حاجه، لكن هو الاشاره اللي واصله للمخ اشاره خطا تقول له ان انا حاسه باعراض ارتجاع مريء شديد وتعبان. فبالتالي لما يروح للدكتور ويديله ادويه تقلل الحموضه، وهو اساسا الراجل ده نسبه الحمض عنده طبيعيه، فبالتالي مش هيستجيب، شيء منطقي. وده لازم نفرقه من حاجه كنا اتكلمنا عليها في الفيديو الخاص
بعلاج ارتجاع المريء المستعصي، ان هو الناس اللي بيبقى عندهم حساسيه زايده في جدار المريء، في المستقبلات العصبيه اللي موجوده في جدار المريء لاي نسبه حمض بسيطه. ده مريض لما بنعمل له اختبار قياس الحموضه والممانعه، لما بيدوس على الزرار ساعه ما يجي له عرض ارتجاع المريء فعلا بيظهر قدامنا ان حصل له ارتجاع لسوائل، بس نسبه الحمضيه بتاعتها قليله، ما توصلش لمرحله انه يحس بالاعراض دي. وده بيبقى ليه نظام علاج تاني، ممكن يستجيب برضو ادويه علاج الحموضه مع برضو ادويه بتقلل الاحساس بالالم. طيب خلينا في عيالنا اللي احنا بنتكلم عليه دلوقتي اللي هو بتاع ارتجاع المريء الكاذب ده ايه حله؟ حله علاجه مش عند دكتور الجهاز الهضمي، هو بيتعالج في المكان الغلط عند الدكتور الغلط. هو المفروض يتعالج فين؟ المريض ده لازم يروح يتعالج عند الدكتور النفسي. وهنا المشكله، ازاي تقنع المريض ده اللي هو حاسس باعراض جهاز هضمي حموضه وحرقان ان علاجه مش عند دكتور الجهاز الهضمي، ده علاجه عند الدكتور النفسي. والدكتور النفسي يعمل ايه؟ هو مش مجنون، ولازم يفهم كده، هو مش مجنون. هو الدكتور النفسي بيديله حاجات بتغير طبيعه الاحساس بالالم، تشتغل على مستقبلات الاحساس بالالم، تشتغل على الاعصاب عشان تقلل القصه دي. مفيش احسن ناس في الدنيا في مجال الطب بيعرفوا يشتغلوا على الحاجات دي هم الدكاتره النفسيين. ممكن برضه يستعين ببعض الجلسات النفسيه، ولازم المريض يبقى فاهم ان علاج الموضوع ده ممكن يطول شويه، يعني مش هياخد يوم ويومين وشهر وشهرين وهيخف، لا لازم يستمر مع الدكتور النفسي مده لغايه ما يقدر يخلص من الموضوع ده. الموضوع ده من الحاجات الموضوعات الصعبه واللي علاجها صعب، واللي بيحتاج صبر من الطبيب وصبر كمان من المريض. الموضوع ده مهم جدا. خلي بالكم انا كنت اتكلمت قبل كده عن حاجه مهمه جدا، كنت انا من اوائل الناس اللي اتكلمنا عليها على اليوتيوب، هو ارتجاع المريء الصامت. انا هسيبكم بعد ما اقفل الفيديو ده هحط لكم في شاشه النهايه الموضوع بتاع ارتجاع المريء الصامت، لازم تبص عليه. زي ما انت سمعت ارتجاع المريء الكاذب لازم تسمع ارتجاع المريء الصامت. موضوع مهم جدا، موضوعات مهمه جدا، اتمنى حضراتكم كلكم تستفيدوا بيها. اتمنى طبعا اي حد يشوف الفيديو ده مسؤوليته ان هو يشيره عن طريق ان هو يعمله لايك، وعن طريق ان هو يحطه على اي صفحات هو مشترك فيها، سواء صفحات فيسبوك او واتساب او بتاع، عشان ينشر العلم النافع ده. لان الكلام ده مش هتلاقوه في اي حته، مفيش اي حد هيقول لكم الكلام ده. يعني لفظ ارتجاع المريء الكاذب ده الحقيقه انا بفخر ان انا هكون اول واحد تقريبا بتكلم عليه على اليوتيوب. طبعا اللي لسه ما اشتركش في القناه هيشترك في القناه ويفعل زر الجرس عشان كل ما ننزل فيديو جديد ان شاء الله ينزلوا تنويه بيه. انا محضر لكم موضوعات فيديوهات كويسه ان شاء الله بعد العيد نبتدي نشتغل فيها، وان شاء الله باذن الله تعيدوا وتنبسطوا، بس ما تقلوش في الكحك عشان المريض اللي عنده ارتجاع مريء ما يتعبش ويروح للدكتور بعد كده على طول. يلا اشوفكم في حلقه قادمه، كل سنه وانتم طيبين، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.